السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اي سورمون غتكونوا بخير وعلى خير حيت خرج لكم اونفان الاطار المرجعي لو كادر ريفيرونسيال ديال اصحاب الجهوي. فيديو اليوم مخصص لهذا الموضوع هذا. غنتكلموا على الاطار المرجعي شويه، غادي نشوفوا شنو قالوا لكم فيه. و صراحه عندكم الزهر بزاف، انهم داروا معكم بزاف ديال الامور المزيانه. الوغ انا غادي نشوف ديجا كاين عندي هنايا في التليفون، غادي نقرا الامور اللي ضروريين. كاينه لانتروداكسيون في الاول ما كتهمناش، المهم نقراو الامور اللي عندكم بالضروره. واول خبر اثار الانتباه ديالي وفرحني بزاف هو الخبر ديال انكم غيكونوا عندكم 3 زيبروف، يعني غيكون عندكم لو شوا في 3 زيبروف. غيعطيكم 3 ديال الامتحانات وكل امتحان فيه اوفر من لي زوفر اللي شفتو في البروغرام في السنه الدراسيه ديالكم. يعني واحد غيكون فيه انتيغون، واحد غتكون فيه لا بوطا ميرفي، وواحد غيكون فيه لو ديرني جور دان كونداني. هكذا داروا باش انهم يعطيو الحق لكم انكم تختاروا اللي بغيتو، وما تقولوش لا صيدونا وحطوا لنا شي حاجه حنا ما قريناهاش وحدين اخرين قراوها. طونك هذا امتحان جهوي ماشي وطني، الوغ كل جهه وعلاش كتخدم وشنو كتسبق. سي بور سا داروا هذه القضيه باش ايفيتيو هذاك الصداع كامل، وبحال كيقولوا لكم هاكو نجحوا، راه نتوما غادي تنجحوا ولا راكم ناجحين، بيسكو كاع لي كونديسيون اللي مزيانين عندكم، خاصكم غير تخدموا. راه وحتى الخدمه راه زعما ماشي غير خصكم تخدموا شي خدمه اللي فريمون مزيانه اللي تعطيكم اون بون نوت. ما تخدموش غير خدمه عاديه. ما بغيتش شي واحد يجي يقول لي دوزت الجهوي وخديت 10 اولا جبت 11 اولا جبت 12. خاصكم تجيبوا 16 والفوق، حيت داروا معكم المزيان. وسمعت انه حتى في الاسلاميات داروا معكم بعض الاجزاء، 4 الاجزاء جو كخوا، ماشي الصوره كامله. شنو باقي بغيتو من غير هادشي؟ راه خاصكم تحمدوا الله وتشكروا على هادشي. Alors, ندوزو دابا ل étude de texte. قالك l'étude de texte est partie de preuve vise non seulement à évaluer les capacités المهم l'étude de texte عندكم فيها 3 بارتي، بحال كيعطيوكم ليكزامان تيقولوا لكم ها هو، راه بقى لكم غير انكم تعرفوا لو سوجي شنو هو. حتى لو سوجي راه عاطينكم، بقى لكم غير لو سوجي ديال البرودكسيون كريت هو اللي ما عرفتوش، وحتى هو راه بحال قالوا لكم راه يقدر تكون هذه تقدر تكون هذه. المهم يعني نجيكم الهضره. قال لكم اسيدي ليتود دو تكست غيكون عندكم فيه 3 بارتي اللي ديجا درت لكم واحد الفيديو على بهذا الشكل هذا، فكيفاش كيتحط الجهوي، الفيديو ديال كيفاش كيتحط الجهوي باردون. قال لك غتقسم على ليتود دو تكست، غتقسم على 3 ديال الاجزاء. كيف ما اختاريتوا النص ديالكم، كيف ما اختاريتوا لي بروف سواء انتيغون سواء لا بواط سواء لو ديرني، عندكم الكونتكستواليزاسيون واحد، يعني دي كيستيون غيكونوا محطوطين على لو كونتكست، عندهم علاقه بالتكست اللي عندكم. هذه من جهه ثانيه. بالنسبه للزوج غيكون عندكم لاناليز. هادشي ديجا درتو لكم انا في واحد لا فيديو. لاناليز حتى هو عندكم عليه دي كيستيون بارابور ولا ابروبو دو دي كور دو لانغ، يعني الفيغور دو ستيل، لا ميتا، هذا لي شون ليكسيكو، لي روجيستر، كاع داكشي خاصكم تضبطوه. ما تقولوش ليا ما ضابطينوش حيت ما عندكمش شي حاجه اللي غادي ديروا من غير هادشي. ثالث حاجه عندكم لو رياجير، يعني يعطيكم دو كيستيون على لو بوين دو فيو ديالكم ابروبو دون سيتوياسيون ديتيرميني. يقدروا يعطوها لكم من التكست، يقدروا يعطوها لكم اور تكست، وانتم غديروا لو بوين دو فيو ديالكم بيرسونيل. ندوزو للبرودكسيون اكريت. برودكسيون اكريت قال لك cette composante cible de la production écrite d'un texte argumentatif à partir d'un sujet donné. Celui-ci doit être en rapport avec l'un des thèmes traités dans l'œuvre ou programme retenu pour l'étude du texte. يعني la production écrite عطاكم واحد لو سوجي عنده علاقه بالبروف اللي باردون وي بالبروف او بيان هذا لو تكست باردون بلوفر تلفتوني بلوفر اللي غادي تعطاكم، يعني لوفر اللي غادي تختاروا غيكون عندكم علاقه بها مباشره في البرودكسيون اكريت. باغ اكزومبل اختاريتو لا بواطا ميرفي، غتعطاكم باغ اكزومبل لا سوليتود. شنو غادي ديروا؟ غادي تمشيو كاع لي تيم اللي كيتعلقوا بلا بواطا ميرفي. نقولوا حنا اختاريتي لا بواط، بغيتي تختار لا بواط، ضمنتي راسك فيها، راجعتيها، شديتي كلشي، غتمشي للامور اللي الامور الاجتماعيه اللي كتعالج هذيك لوفر ياك. غادي تمشي ليها، غادي تدرس الامور ديالها كاملين، مثلا فيها لا سوليتود، مثلا فيها داكشي ديال هاد الاضرحه، زياره الاضرحه،
فيها بزاف ديال الامور غادي يمشي كل واحد غادي نخدم عليه برودكسيون اكريت. واش كاين سهل من هذا الشيء؟ بيان سور ما كاينش. غنمشي نخدم وغادي تحط ليا واحد وغادي نلقى راسي ديجا عندي معلومات عليه اللي نقدر نحط في لي زارغيومون، غادي نلقى راسي ديجا عندي ديجا واحد الباك جراوند عليه. ماشي تحت ليا وانا ما عارفش. راه عندكم بزاف الامور الناس راه ما تيكونوا عارفين والو، ما كيكونوا عارفين لا اش من نوف غتحط ولا اش من برودكسيون اكريت غيتحط. هنا راه بحال عطاوكم بحال عطاوكم ورقه الامتحان وقالوا لكم ها هي سيروا جاوبوا عليها ديالكم وجيو نهار 4 في شهر 9 واجيو دخلوا وديروا داكشي اللي جاوبتوا عليه. الوغ كي قلت لكم برودكسيون اكريت غتكون عندها علاقه بالغومون اللي غادي تختاروا. مثلا اونتيغون تقدر تكون عندها علاقه بلانجوستيس ولا لا جوستيس ولا كاع داكشي اللي كان في اونتيغون. عاوتاني لو ديرني تقدر تكون عندها علاقه ب لا بين كابيتال، ديجا درت معكم برودكسيون اكريت عليها لي 3 زارغيومون. الوغ هنا عندكم اسيدي هي فاش قالوا لكم انه عندكم épreuve au choix. La commission régionale chargée à l'élaboration des épreuves de français pour la première année du cycle au baccalauréat élaborer 3 épreuves différentes de même niveau d'exigence et visant les mêmes capacités citées ci-dessus. Chacune des 3 épreuves portera sur une des 3 œuvres au programme. يعني هنا قال لك لو كانديدا تريتا او شوا من 3 épreuves proposées. عندك الحق تختار وحده من هذوك لي 3 épreuves اللي غادي تحطوا لك. وبالنسبه لهاد لي طابلو اللي عطينكم في الاخر عطينكم التنقيط ولا لو باغيم اللي ديجا درت لكم في واحد لا فيديو حتى هي على لي كريتير اللي كيخدموا بها اللي كيخدم بها المصحح في برودكسيون اكريت. اي اوسي درت لكم حتى لي كريتير اللي كيخدموا بها في ليتود دو تكست. الا بغيتو ترجعوا تشوفوهم راه كاينين في دي فيديو في البلاي ليست. المهم نعاودو نتكلموا عليهم. هنا قالوا لك ان قال لك ان في لو طابلو الاولاني لا كونتكستواليزاسيون اللي كتكون في ليتود دو تكست عليها 2 بوين، لاناليز عليه 6 بوين، ونغياجير دوك لي كيسيون ديال البوين دو في ديال لا رياكسيون عليها حتى هي 2 بوين اللي هي 10 بوين ديال ليتود دو تكست، و 10 بوين اخرى كتبقى في البرودكسيون اكريت. نعاودو ندوزو البرودكسيون اكريت ونشوفوا اشنو قالوا لكم فيها. الوغ بالنسبه للطابلو الثاني عطاوكم لي كريتير اللي كيتبع المصحح في البرودكسيون اكريت واللي ديجا تكلمت عليهم كي قلت لكم في فيديو سبق. عطاوكم انه عندكم 5 بوين بالنسبه كونفيرميتي دو برودكسيون اي دو لا كونسين، ديجا تكلمت عليها عطيتكم انايا داكشي بالتدقيق. عطيتكم اون نوت الى احترمتوا غير لا كونسين احترمتوا لو سوجي عندكم نقطه. هنا يجمعوهم لكم كاملين وعطاوكم 5 النقط. عندك الا احترمتي لو سوجي ولا ستركتور اي لورغانيزاسيون ديال الورقه وداكشي يكون نقي ومنظف كيف قلت لكم et la cohérence des arguments. هنا عندكم 5 بوين في التوتال. ولي 5 بوين الاخرانيين كيهضروا على ليكريت ليفالواسيون ديال لا لونغ، يعني واش محترم لا لونغ وداكشي كاع دوك الامور اللي عندها علاقه باللغه، الفوكابولير، لا سانتاكس، لا بونكتواسيون حتى هي كتدخل، لورتوغراف، لا كونجوغازون، كاع هادشي عندكم عليه 5 ديال النقط. 5 على 5 هي 10. وهنايا هانتوما خديتو لا نوت ديالكم ديال برودكسيون اكريت تكون مزيانه ومحترمه. بيان سور ما كنطلبش منكم تجيبوا 10 كامله، ضروري غيكون عندكم دي زيرور، ولكن على الاقل الانسان يتضارب باش انه يجيب ديك 8 ديالو او ديك 7 النقط ما ينزلش عليها. اي في لو طابلو الاخراني جمعوا لكم لي دو، قالوا لكم انه لي دو طابلو زعما جمعوا لكم لاتيد دو تكست اي لا برودكسيون اكريت، وكل وحده كيعطيكم هذا البورسنتاج ديالهم على كل حاجه. الكونتكستواليزاسيون ديجا قلت لكم عندكم على 2 بوين، لاناليز 6 بوين، لو رياجي 2 بوين، اي لا برودكسيون اكريت كتقسم على جوج، فيها critères d'évaluation et du discours
اي كريتير دو لا لونغ، خمسه النقاط لكل وحده هي دي بوين. وهانتوما دوزتوا الامتحان ديالكم ترونكيل وبخير وعلى خير وكلشي داز في امان الله. اللي بغيت نقول لكم هو انه زعما داروا معكم المزيان بزاف، خاصكم تحمدوا الله وتشكروا على هذا الامر اللي دار معكم، سورتو نتوما واحد الكا اكسبسيونيل لصحاب التيزيان. ما عندكم حتى شي حاجه اللي تخليكم تقولوا مع الفرونسي صعيبه ولا ما كان ولا مازال ما رجعتش ليها ولا ما عرفتش ليها ولا جاتني، ما عندكم حتى شي عذر، حيت عطاوكم لو شوا في داكشي اللي نتوما كترتاحوا فيه، داكشي اللي نتوما خادمينه. هنايا غادي تولي عندكم فيزيون اخرى للخدمه ديالكم، يعني هنايا غادي توليو مقررين اشنو غادي تخدموا. انا عندي مع اونتيغون غنمشي نخدم اونتيغون، انا عندي مع لابوط غنمشي نخدم لابوط. بيان سور صعيب، ماشي كلشي غيكون عنده مع لو ديرني جور وغادي يمشي يخدمها. المهم دوك لي دو زوفر الاولانيين اللي كيكونوا ساهلين راهم عندكم الحق تختاروا اللي بغيتو فيهم. كنتمنى انكم ديروا جهدكم اكثر باش انكم تخدموا. كنتمنى لا فيديو اليوم تنال اعجابكم وتكونوا فرحانين وساتيسفي، وكنتمنى الا كنتو مازالين جداد ابوناو في لاشين وديروا لي لايك الا عجبتكم لا فيديو وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم وتهلاو في راسكم حتى لأونوتر فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.